السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله، وأهلا بيكم معانا النهاردة في فيديو جديد. النهاردة معانا تحديث أداة SK Unlocker فيرجن 31. خلال تحديث فيرجن 31 أقدر أقول لكم إن أداة SK Unlocker بقت من أقوى الأدوات اللي موجودة في السوق حاليا. يلا بينا على طول نتعرف على إيه المميزات وإزاي نقدر نتعامل مع الإضافات الجديدة بطريقة بسيطة جدا. فيلا بينا على طول نبدأ الشرح، ويا ريت قبل ما نبدأ الشرح تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا زر الإشعارات علشان يوصلكوا أي جديد بنعمله على القناة. يلا بينا على طول نبدأ الشرح. أهلا بيكم معانا النهاردة مرة تانية، والنهاردة هنبدأ نتعرف على التحديثات الجديدة وإيه هي الإضافات اللي تم دعمها في أداة SK Unlocker فيرجن 31. مبدئيا يا جماعة، أول حاجة بنعملها بنفتح الإصدار اللي موجود عندنا، هتلاقيه طالب أبديت. أول ما بتضغط على كلمة أبديت هيبدأ يحولك لموقع الأداة. هنا طبعا هنلاقي الإصدارين، سواء إصدار SK تابلت أو SK Unlocker. لو أنت فاتح ال SK Unlocker تمام، فطبيعي أول ما توجهك للصفحة دي هتحمل SK Unlocker، بمعنى إن ال SK تابلت ملهاش تحديث حاليا. تمام، والعكس بالظبط، يعني لو بتفتح الاس كي تابلت ووجهتك للموقع فخلاص انت هتحمل الاس كي تابلت. تمام، فخلينا برضو نمشي خطوه خطوه علشان الناس ما تتوهش مننا. انا فتحت اس كي اللوكر، تمام، وجهتني للموقع، حملت اس كي اللوكر. بعد ما اقوم بالتحميل بشكل طبيعي جدا هيظهر معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه بالظبط. تمام، ونركز في الجزئيه دي جدا لان في ناس سالتني فيها كتير جدا. اول حاجه ببدا افتح ملف التثبيت زي ما حضراتكم شايفين، واجهه بسيطه جدا زي ما حضراتكم شايفين. كل اللي هعمله هنا، يعني مثلا لو احنا حذفنا دي كده عشان الناس تفهم بس، وضغطنا التالي، تمام، اوافق على الشروط وهضغط التالي، خلال لحظات بسيطة جدا هيتم عمل التثبيت لأداة SK Unlocker فيرجن 31. زي ما حضراتكم شايفين تم التثبيت بنجاح وظهر لي أيقونة على الديسكتوب. طيب، في بقى مشكلة حصلت هنا مع ناس ومش عارفين يحلوها ازاي. تمام، ونركز جدا في الفيديو ده لأن الفيديو ده هيكون فيه تفاصيل كتير جدا جدا. أول حاجة طبعا لو جينا نفتح الأداة من هنا كده ونضغط يس، هتبدأ تفتح معانا بالواجهة اللي حضراتكم شايفينها. هضغط لوج ان. هنا الأداة هتبدأ تعمل أبديت أو تجيب الملفات اللي هي محتاجاها علشان تشتغل بشكل طبيعي. هنبدأ ننتظر دقيقة بالظبط لعند ما تنتهي من جلب الملفات اللازمة لتشغيل الأداة. جينا هنا للنقطة المهمة جدا، وهي إنه خلاص بدأ ينتهي من تحميل الملفات الضرورية. بعدها هضغط لوج إن. هنلاحظ مع بعض إن الأداة مثلا ممكن ما تفتحش معاك هنا، وهنقول حلها إيه. حلها بسيط جدا وهنقوله مع بعض دلوقتي. تمام، هنستنى شوية ونشوف هتفتح معانا ولا لا. ما فتحتش أو فضلت زي بالمنظر ده، الأداة رجعت تاني إن أنا أضغط لوج إن. هقفل الأداة خالص، تمام، وهاجي على الأيقونة اللي اتثبتت على الديسكتوب وهقف فيها كده واضغط اوبن فايل لوكيشن. تمام، هنا جابني في مسار التثبيت. مسار التثبيت هنا اهو. وانا هنا كده هقوم حازف الشورت كات او اللي ظهر لي على الديسكتوب بالشكل ده. تمام، واضغط حفظ مسح خالص، وهاجي على الاي اكس اي اللي جوه، تمام، واعمل سند تو شورت كات على الديسكتوب. بدأ يظهر لي هنا زي ما حضراتكم شايفين. تمام، هضغط رينيم كده عشان يكون المنظر شكله كويس، واجي اغير الاسم هنا علشان الدنيا تكون تمام. فالفكرة بسيطة جدا. لو جينا بقى فتحنا الأداة دلوقتي، تعالوا نشوف مع بعض من داخل المسار. هنقفل كل الكلام ده خلاص. هي التركية كلها انك تعمل الخطوة البسيطة جدا دي. هنضغط لوج ان زي ما حضراتكم شايفين كده. هنلاحظ ان الاداة فتحت بشكل طبيعي جدا. تمام، فيرجن 31 والدنيا زي الفل. طيب لو قفلنا دي تمام، وجينا فتحنا بقى الشورت كات اللي احنا عملناه بره، سيب دي خلاص، دي التثبيت على جنب، وجينا بقى ضغطنا لوج ان، هتلاقي الامر طبيعي جدا، مفيش اي مشكله، والاداه اشتغلت بدون اي مشاكل. التركايه دي بس هي عطلت اخواتنا، ونزلنا فيديو على الجروب الخاص بالدعم على الفيسبوك وبرضو الناس كانت بتسالنا، فقلنا نضيفها في بدايه الشرح النهارده علشان الناس تعرف تشتغل بدون اي مشاكل وبدون اي اخطاء. طيب، اول حاجه بقى تعالوا نشوف ايه هي الاضافات الجديده. مبدئيا يا جماعه، قائمه ميديا تك، يعني تقريبا احنا اول اداه عربيه ضافت اجهزه اونر. ويا جماعه علشان نضيف جهاز في الاداه، قلناها 100 مره قبل كده، علشان نضيف جهاز في الاداه
مش محتاجين نعمل تحديث لانه بيتضاف على السيرفر وبيبدأ يظهر عندك هنا بشكل طبيعي. يعني لو جينا مثلا على هواوي ونزلنا تحت خالص هتلاقي الأجهزة الحديثة كلها موجودة، وموجودة قبل تحديث 30 كمان. يعني في فيرجن 29 كانت موجودة على طبعا طريقة التعامل بسيطة جدا. بتختار الموديل اللي معاك، بتوصل الجهاز من غير زراير خالص. يعني بتختار الأمر الأول مثلا ريموف اف ار بي وليكن، واول ما يقول لك ويتنج فور ديفايس بتوصل الجهاز وهو مقفول من غير الضغط على الزراير، هيشتغل معاك وهيعمل عمليه بدون اي مشاكل. طيب ده جزء بسيط جدا، ومش هو ده التحديث كمان، لان التحديث اكبر من كده بكتير. طيب ده كان جزء بسيط جدا من التحديث. تعالوا بقى نشوف الاضافات الفعليه القويه جدا جدا في الاداء بتاعتنا. اول حاجه طبعا الاس بي دي دعمنا تفليش لكل اصدارات الاس بي دي وكل المعالجات. طيب قائمه الاس بي دي من فوق هنا دي التفليش والعمليات بقى اللي هي قويه جدا، سواء اللوكال الشبكه، كل العمليات تاخد باك اب بالملف، تسحب سوفت وير كامل، اللي انت عايزه هتقدر تعمله من قائمه الاس بي دي. وبالتالي اللي فوق كل ده تفليش. يعني بمعنى لو دخلت على قائمه التفليش في ميديا تك، هي دي القائمه. تمام، انك تسحب سوفت وتنزل سوفت، تاخد فلاشه سكاتر وترجعها تاني، كل عمليات الميديا تك. تمام. لو جينا على كوالكوم نفس الطريقه، طبعا التفليش في عن طريق فاست بوت، كل برضو الطرق بتاعته. وسامسونج نفس الكلام، وطبعا كيرن نفس الكلام برضو. عندنا قائمه فلاش تقدر تفلش ابديت، فلاشه ابديت، او تعمل اي عمليه انت محتاج تعملها في كيرن. الاس بي دي نفس الكلام. وطبعا ابل ده القسم الجديد، وطبعا هيتجرب عملي وهنوضحه دلوقتي. طيب تعالوا نروح على الاس بي دي مثلا. الاس بي دي عشان تشتغل فيه هنا لازم تفعل السيرفر وكل القوائم اللي فوق، ما عدا الميديا تك ممكن تجيب اللودر اوتوماتيك، وممكن تغير بين ملفات الدي اي وتبدا تشتغل. تمام، يعني عندك اكتر من ملف، تقدر تختار الملف وتشتغل بشكل طبيعي. بالنسبه للاس بي دي مثلا لازم تشغل السيرفر علشان الموديلات تظهر معاك هنا. يعني لو ضغطنا كده وبدانا، اول قائمه هتظهر لي هنا هي سي بي يو. طيب سي بي يو طيب هنا زي ما حضراتكم شايفين دي كل المعالجات اللي تم دعمها في الاس بي دي. طبعا هتلاقي كل معالجات تايجر تم دعمها بضغطه واحده. تقدر تعمل انلوك للشبكه، عمل ضبط المصنع، كل العمليات اللي تخطر على بالك خاصه بالاس بي دي على احدث اصدار واحدث حمايه، وهنجربها دلوقتي في فيرجن 30 اللي كان من يومين ده. كان القايمه او التحديث كان قاصر بس على قائمه الاس بي دي هنا. اللي احنا عملناه ان احنا ضفناه لك في اللوك علشان الناس بتحب القائمه دي. تمام، وبدانا نضيفه هنا. طيب طريقه التعامل ازاي؟ طريقه التعامل انك هتختار الجهاز. مثلا احنا معانا ريلمي سي 53 معالج تايجر 612. تمام، احنا اخترنا الموديل بتاعنا، الزراير الخاصه بيه هي اللي بتظهر. طيب عايزين نوضح حاجه برضو علشان الناس تكون فاهمه معانا وتقدر تشتغل بطريقه احترافيه وبدون اي مشاكل. ايه هي الفكره اللي احنا عايزين نوضحها؟ يا جماعه خلينا بس نفكر. انا دخلت ريلمي مثلا، ما لقيتش الريلمي سي 53. هل معالج الريلمي سي 53 كام؟ تايجر 612. طيب افرض ما لقيتش المعالج، في جهاز تحت منه هو تايجر 612، اقدر اعمل. تمام، هي دي الفكره بتاعت المعالجات كلها، سواء كوالكوم او ميديا تك او اس بي دي، هي نفس الفكره. ما لقيتش الجهاز هنا، خلاص هو معالج اس بي دي كام؟ قال لك ده تايجر 612، ده ينفع يعمل ده. تمام، ال 16 ينفع ده. فاهم قصدي ايه؟ فالفكره لازم تكون واضحه كده. الجزء الثاني برضو، لو انا اخترت الريلمي مثلا 35 هتلاقي زرارين بس اللي ظهر. تمام، فكل الزراير بتظهر على حسب العمليه. الفكره كلها ان كل الزراير دي لسه هيتم اضافتها في الاداء ومن غير تحديث، يعني هتبدا تظهر معاك بشكل تلقائي الفتره اللي جايه. تمام، تعالوا نتعرف عليها. اول حاجه عندنا طبعا الاف ار بي، تاني حاجه فورمات زائد اف ار بي، تالت حاجه اللوك للنتورك او عمل فتح للشبكه. طبعا الكلام ده كله بياخد ثواني بسيطه جدا وهنجرب مع بعض دلوقتي. في اضافه جميله جدا وهي الوقوف على اللوجو لاجهزه الاس بي دي. وهي دي معناها ايه؟ اللي هو ويب اب داتا زائد اف ار بي. الايقونه دي هتشيل لي الوقوف على اللوجو لاجهزه الاس بي دي مع ازاله الاف ار بي. يعني لو عندك جهاز اس بي دي واقف على اللوجو،
الايقونه دي خاصه بيه. طبعا الايقونه دي من خلال السيرفر هيتم اضافتها على جميع الاجهزه، بكل جهاز له الملف الخاص بيه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا مش هنعمل تحديث علشان نضيف الزراير دي اللي هي النتورك، ده بنتحكم فيه من خلال السيرفر. نقدر نضيف لك اي زرار هنا من غير ما نعمل ابديت. وبرضو لو حد شايف من المشتركين معانا ان في جهاز مش موجود، يكلمني واحنا ندعمه من غير ما نعمل ابديت بامر الله. فالموضوع قوي جدا. طيب انا اخترت الجهاز، الكلام ده بيمشي على كل الاس بي دي بلا استثناء. تمام. تمام. الجهاز معايا ريلمي سي 53، وانا اخترت ريلمي سي 53. طيب عايز اعمل ايه هنا؟ وليكن هنجيبهم من البدايه. عايز اعمل اف ار بي. هضغط على الاف ار بي زي ما حضراتكم شايفين، وهبدا اضغط على زرار رفع الصوت وخفض الصوت مع بعض، وابدا اوصل كابل اليو اس بي. تعالوا نشوف الدنيا هتمشي ازاي مع بعض. زي ما حضراتكم شايفين، بدأ الجهاز يتعرف معايا ويعمل اكسبورت للمعالج علشان يحدد الأقسام اللي هيتعامل عليها. وزي ما حضراتكم شايفين، خلال ثواني بسيطة جدا عمل اف ار بي ريسيت دون، وهيبدأ دلوقتي حالا يعمل إعادة تشغيل للموبايل. طبعا الجهاز ده اندرويد 14، أحدث حماية من معالج تايجر 612. تمام زي ما حضراتكم شايفين بالظبط. طيب تعالوا نشوف الخطوة اللي بعد كده، وهي عمل فورمات زائد اف ار بي. لو انا عايز اعمل فورمات بقى زائد اف ار بي، هنقفل الموبايل. تمام، الموبايل واقف على اللغة اهون. هنبدأ نقفل الموبايل بتاعنا ونضغط على فيكتوري ريسيت زائد اف ار بي. دي في حالة ان انا عايز اعمل فورمات زائد اف ار بي مع بعض. اول ما يقول لي ويتنج، نفس الطريقة برضو زرارين، وابدأ اوصل كابل اليو اس بي زي ما حضراتكم شايفين بالظبط. هبدأ خلال لحظات بسيطة جدا هيتم عمل فورمات زائد اف ار بي. طبعا لا هنفعل الاي دي بي ولا متصفح ولا الكلام ده كله. الموضوع ثواني بسيطة جدا. قال لك اف ار بي ريسيت، فيكتوري ريسيت دون، الاثنين تموا بنجاح. وهيتم حاليا إعادة تشغيل التليفون، وهنلاحظ واجهة الفورمات هتظهر حالا. هنشوف مع بعض زي ما حضراتكم شايفين بالظبط. تمام، عمل فورمات زائد اف ار بي. ولازم تبقى فاهم ان ده اندرويد 14 اخر حمايه، معالج اس بي دي، معالج تايجر 612. فلازم تكون فاهم ان ده احدث حمايه واخر اصدار من الجهاز ده. طيب لو عندي جهاز بقى مقفول شبكه، بعمل ايه؟ كل اللي بعمله بنفس الطريقه، بضغط على اللوك نتورك وابدا اضغط على الزراير، وبعدها ابدا اوصل الجهاز بتاعي بشكل طبيعي جدا. هنا بدات اوصل الجهاز بتاعي علشان اعمل اللوك الشبكه. نلاحظ مع بعض الوقت اللي هيحصل. اللوك نتورك ضن، الجهاز خلص كده. عملت اللوك للشبكه. الكلام ده على كل اجهزه الاس بي دي. احنا بنجرب على جهاز حمايته عاليه واخر اصدار علشان نعرف ان احنا وصلنا لغايه فين في الاس بي دي. تمام. طبعا كل الكلام ده هيمشي على جميع اجهزه الاس بي دي. طيب لو عندي جهاز اس بي دي واقف لوجو، اقدر اختار ويب اب داتا زائد اف ار بي قبل اي حاجه. تمام، قبل ما اجرب انزل سوفت، قبل ما اعمل اي حاجه من الكلام ده كله. فنصيحه لكل المشتركين معانا في الاداه، لو جالك جهاز او دخل لك جهاز اس بي دي، معالج اس بي دي واقف لوجو، ما تنزلش سوفت. هتدخل على قائمة اللوك وتختار ويب اب داتا زائد اف ار. لو اخترت الخيار ده خلاص الجهاز خرج معايا من وضع اللوجو. كل اللي انا عايز اوضحه دلوقتي ان الحمد لله الاس بي دي اصبح عندنا زي كوالكوم، زي ميديا تك، زي كيرن، زي ما احنا عاملين في الاداء بشكل كامل. الحمد لله بقينا داعمين 99% من اجهزه الاس بي دي بدون اي مشاكل وبدون اي اخطاء، وكله مجرب بامر الله. طيب عرفنا ان احنا دعمنا الاف ار بي، دعمنا اللوكال للشبكه، دعمنا حل مشكله الوقوف على اللوجو لاجهزه الاس بي دي. كل ده جميل جدا جدا، بجانب ان احنا دعمنا التفليش، سواء سحب فلاشه او تفليش لكل المعالجات الحديثه. واتفقنا ان كل القوائم دي لازم نفعل فيها السيرفر. نفعل فيها السيرفر يعني ايه؟ يعني اضغط هنا كده هيبدأ يظهر لي الأجهزة. أبدأ أختار الجهاز أو المعالج اللي أنا بشتغل عليه. القائمة هي على فكرة، يعني لو ركزنا هي. يعني لو دخلت على ريلم هنا، هي دي. تمام، هي دي نفس الأجهزة اللي هتظهر لي هنا، هي اللي هتظهر لي هنا.
فهي الفكره مش صعبه يعني. وابدا اعمل مثلا ريد جي بي تي، وليكن تعالوا نجرب ريد جي بي تي ونشوف مع بعض. يعني مثلا نختار الجهاز اللي معانا، هو ريلمي 53، وهنا هنضغط. اول حاجه هنعملها نشيل علامه الصح من على اوتو روبوت علشان خاطر الجهاز ما يعملش اعاده تشغيل. تمام، وهضغط على الريد جي بي تي وهنبدا نشوف مع بعض. هبدا اوصل الجهاز وهنبدا نشوف هنا انه يعمل اكسبولت للذاكره او الريد جي بي تي لجميع اقسام الجهاز بطريقه سهله جدا. تمام، تقدر تغير اي قسم، وهنشوف دلوقتي اول ما ينتهي من عمل قراءه لاقسام الجهاز هقول لكم نقدر نعمل ايه بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين بالظبط، هنا قرالي كل اقسام الجهاز، هقدر اتعامل معاه بشكل طبيعي جدا، سواء بقى سحب فلاشه، تفليش، تغيير ملف، اللي انت عايز تعمله اعمله. هتقدر تتحكم في كل حاجه. تمام، يعني مثلا لو انا عايز البوت بضغط عليه كده وابدا اضغط باك اب لو انا عايز اخد نسخه منه، مثلا اي ملف بقى. انا بديك مثال يعني، الكاش، اي ملف، الفلاشه كلها، بتعلم هنا اللي انت عايزه هتقدر تسحبه بطريقه سهله جدا. تاخد منه باك اب، هيحدد لك المكان هتحفظه فيه. حبيت تفلش بنفس الطريقه عندك هنا، وتبدا تفلش الفلاشه بطريقه سهله جدا. هتقدر تعمل كل العمليات سواء اف ار بي او فيكتور ريسيت او ريموف او ضبط مصنع زائد ازاله حساب جوجل او اللوك للشبكه. ونلاحظ هنا يعني في ناس سالتني زرار اللوك مش ظاهر. ما هو مش ظاهر عشان انت ما اخترتش المعالجات، الجهاز انت هتشتغل عليه ايه. لو ضغطت هنا كده هتلاقيه ظهر معايا. تمام، هختار الجهاز بتاعي الاول وابدا اشتغل، وليكن مثلا انفينكس، وليكن مثلا انفينكس هوت 30 اي، وابدا اعمل اللوك للشبكه، ربط مصنع، فورمات، سوفت، اللي انا عايزه متاح حاليا. هنبدا نعمل اكتر من شرح الفتره اللي جايه، معلش انا مقصر في الشروحات، لكن بيكونوا بسبب الضغط في تحديثات الاداء. لو ملاحظين احنا تقريبا بننزل تحديثات بشكل دوري وبشكل قوي جدا، والحمد لله نقلنا الاداء في مكان تاني خالص. الإضافة اللي بعد كده هنبقى نتكلم عليها بالتفصيل، وهنعمل لها شروحات عملي بشكل كبير جدا، وهي ابل. وابل طبعا دعمنا الرام ديسك كله لآخر إصدار بضغطة واحدة. الموضوع سهل. أول حاجة بتوصل الجهاز على الدي اف يو، وبعدها بتعمل شيك ديفايس. تمام، أول ما يقرا لك معلومات الجهاز هنا، اعرف ان الشيك ديفايس دي مهمه جدا. ليه بقى؟ لانه بيعمل هنا كذا مرحله يتاكد منها، بيتاكد من التعريفات سليمه ولا لا، وبيصلحها. بيشوف كل حاجه، هل الجهاز والكمبيوتر جاهزين ان احنا نقدر نعمل رام ديسك للموبايل ده ولا لا. وبالتالي بيبدا يعمل لك فيكس او اصلاح لكل الخطوات اللي هتمر بيها خلال الرام ديسك من خلال كلمه ديفايس دي اف يو. بعد ما اعمل ديفايس دي اف يو بيكون قدامي المرحله الثانيه، وهي ان اعمل الجهاز باوند. لو المعالج بتاعك انتل، فبالتالي هتقدر تعمل باوند من خلال الاداء بدون اي برامج خارجيه. طيب لو الجهاز بتاعك مش انتل، فبالتالي هتقدر تعمل باوند خارج الاداء. تمام، وهقول لك البرنامج في جروب الدعم على الفيسبوك. وبعدها هتضغط شيك ديفايس تاني. اول ما تضغط تشيك ديفايس تاني بعد ما تعمل باوند، هيبدا يفتح لك البوت رام ديسك. طبعا انا مش سايب الزراير الا اللي هنحتاجها في المرحله دي بس. يعني اول ما تعمل باوند وتعمل ديفايس، بعدها هيبدا يظهر لك البوت بتاعك، وهيختفي كل اللي فوق ده. يعني سايب لك الزراير اللي هتشتغل معاك اللي انت محتاجها بس، علشان الناس ما تضغطش على حاجه بالغلط. فبالتالي اول ما نعمل باوند ونعمل ديفايس، هيبدأ يظهر لي المرحلة التانية اللي هي البوت. في الخطوة دي بشوف الجهاز بتاعي هل هو اي او اس 16 فيما فوق، او 15 فيما فوق، او 12 فيما فوق، وعلى حسب الجهاز بضغط على البوت رام ديسك بتاعه. هنا مش بختار الملف يدوي وابدا احطه في فولدر واسحبه والليله دي خالص. هنا الاداه بتتعرف بشكل تلقائي على الملف المناسب للجهاز اللي معاك. كل اللي مطلوب منك تعرف هو اي او اس كام، هل هو في ال 15 ولا في ال 16 ولا في ال 12. تمام، وهتضغط على البوت رام ديسك بتاعه، هيبدأ تحميل الملف، وبالتالي هيبدأ في عمل البوت رام ديسك الخاص بالجهاز ده. وبعدها هيديك رسالة تلقائية انه هل محتاج تعمل ايه؟ هل محتاج تعمل باك اب لملفات الباسكود او تعمل ريستور لملفات الباسكود. طبعا بنعمل باك اب وبناخد نسخة، هيظهر لك فولدر على الديسكتوب هنا وفي ملف
الباك اب بتاع الباسكود. بتديك خيار ان هي هتعمل ضبط مصنع للموبايل. قبل ما تضغط يس بتتاكد ان الرام ديسك موجود او ملف الباك اب موجود في الفولدر اللي ظهر لك هنا. لقيته موجود خلاص اضغط يس، الجهاز هيعمل ضبط مصنع وهيرجع لك تاني. اول ما الجهاز يعمل ضبط مصنع ويرجع تاني هتبدا تعمل كل الخطوات دي من البدايه لعند خطوه الباك اب والريستور. في اللحظه دي هتضغط ريستور باك اب، استعاده النسخه الخاصه بالرام ديسك، علشان يبدا يفعل لك الجهاز ويقفل لك التحديثات والجهاز يفتح معاك الشبكه بدون اي مشاكل. فزي ما حضراتكم شايفين بالظبط، قسم ابل ده هنبدا نشرحه عملي بالتفصيل في الفيديوهات اللي جايه. يعني الفتره اللي جايه هيكون كلها فيديوهات بامر الله علشان الناس تقدر تتعامل مع الاداة بطريقه احترافيه وبدون اي مشاكل. طيب عايزين نوضح حاجه برضو قبل ما نختم الفيديو بتاعنا. علشان تشتغل على الاداة لازم تكون عارف حاجه. كل الاقسام اللي فوق دي خاصه بالتفليش، انك تنزل سوفت او تسحب فلاشه او تفرمط، الحاجات دي كلها اللي هي الاقسام اللي فوق دي كلها. طيب لو انا عايز اعمل جهاز، بدخل على السي بي يو هنا وابدا اختار مثلا ميديا تك. لما اختار ميديا تك كده الاداه كلها بقت ميديا تك والبراندات موجوده عندك هنا. تختار بقى ريلمي، تختار سامسونج، اختار بقى الجهاز اللي يعجبك. نفس الكلام لو انت اخترت كوالكوم، الاداه بتتحول كلها كوالكوم، تبدا تشتغل عليها بشكل طبيعي جدا. تختار الجهاز واللي انت عايزه. بعد كده الاس بي دي، تختار الاجهزه والبراندات زي ما انت شايف بالظبط واشتغل براحتك. اللي عايز اوضحه ان اجهزه سامسونج الاس بي دي كلها هتضاف هنا الفتره اللي جايه ومن غير ابديت. يعني هتلاقي كده القائمه دي بدات العدد فيها يكبر. كل اجهزه الاس بي دي الخاصه بسامسونج هيتم اضافتها في المكان ده. فالحمد لله الحمد لله الاداء اتطورت بشكل كبير جدا جدا، واصبحنا داعمين كل المعالجات باحترافيه كبيره جدا. والحمد لله الاداه الوحيده اللي بتقدر تفلش كل اجهزه الاندرويد، والحمد لله الاداه الوحيده اللي تقدر تفلش كل اجهزه الاندرويد بضغطه واحده زي ما حضراتكم شايفين، سواء ميديا تك او كوالكوم او عن طريق الفاست بوت او سامسونج او كيرن او اس بي دي. فالحمد لله كل المعالجات داعمه التفليش وسحب فلاشه، وكمان كل عمليات الانلوك سواء فورمات او عمل ازاله لحساب جوجل. فالحمد لله احنا مواكبين كل التحديثات على اخر اصدار. العرض بتاعنا شغال لاول يوم العيد. الناس كلها طلبت ان احنا نمد عرض التفعيل الى اول يوم العيد. بعد انتهاء مده العرض هينزل تحديث جديد اللي هو فيرجن 32 فيه مفاجاه قويه جدا جدا هتجبرنا ان احنا نخلي سعر الاداء الضعف عن العرض. تمام، لان الاضافه اللي هيتم اضافتها في فيرجن 32 هتكون قويه جدا جدا. كل اللي اقدر اقوله لكم في نهايه الفيديو ان الاداه دلوقتي تقدر تعتمد عليها بشكل كبير جدا في اي محل موبايلات. الحمد لله داعمه فوق ال 95% من الاجهزه اللي هتدخل لك المحل بتاعك. وبكده النهارده يكون الفيديو بتاعنا انتهى، ويا ريت ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الاشعارات علشان يوصلكم اي جديد بنعمله على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.